وتشبه لنا. اه صح، عينيه برك ما تبدلوش. الجمعي. آه. تيتوان هذا واش صرالو؟ قولي لي رزقي واش دارت تيتوان نجاوبك. oui رزقي، تيتوان ولا صاحبك؟ وفرات، رزقي صاحبي. ماما، ماني فاهمه والو. كيف ما فهمتي والو بنتي؟ علاش هو يهضر بالشنويه؟ جمعي. آه. على بالك واش قال ارسطو يا شريكي؟ شريكي. شريكي. احييني اليوم اقتلي غدوه. الله رزقي فلاشيتو. ايوه. هذا عميمرة. ها. عميمرة. عميمرة. الله يخليك، جبنا واحدة حسناوي. تعرفوا. تيتوان. جمعي. واش او مليح مقني مزيان؟ راحوا زيه اليوم. او راه ماشي يا. من بعد تسمع لك وحده مهبوله تاع الباجي على المغرب. وين رايحة يا لالا؟ ها؟ وين رايحة؟ راني رايحة نشري. لا لا لا، شفتي شحال ساعة؟ يعني خوك كبير، دخلي دخلي. تروح كابو وقهوة من عندي يا اخويا. خلاص شي فرق مرة. سامي، ما تخشي روحك ها؟ يضحوني في الستة حسبوني شنوي يوم ما تفرش. شي شي بان. ما يعطوناش شفيقة بعد لقاء شريكي. هم رايحين يعاودوه، بصح ال problème شفيقه تودرت. أيه مسكين، ما تزدليش. ما نسيتلكش. شيبان. نعم. احنا علاش نخدموا؟ باش ناكلوا خو. لو كان ما نخدموش؟ ناكلوا. شفت، اللي خلق ما يضيع. صح كاينه. ايوا. ودوك وين راهو؟ وفي حومه يلعب ماتش مع سامي. يلعب لي مع التيتوان. بدنا نقعدوا هكا واش نديروا؟ على بالك ملي رحت زاد عليه الحال. ها هو لازم نروح نجيب فاميلتو، بالك يستعقل بزاف. جبنا باش يعلمنا الطايشي، نرجعوا عند حمان الحراشي. محاجب هايلين خالتك اعلام، يعطيك الصحة. بصحتك، درتهم بالشحمه. هكذاك بوعلام، دوك على بالك دوك ديري له déchirure داخل l'estomac تاعو، السيد ماشي موالف دوك الماكلة هذه، حبيت تاكل ولا وشنو؟ جمعي، أرى هريسة على يدك. الهريسه، الله اكبر. ساره اعطي لها هريسه. يعطيك الصحة. يسلمك. شيبان شيبان. نعم. تحب الرز with chopsticks؟ لا لا لا، صحيت، نموت على الشطاطح بزلوف بركوكس. لا لا لا. كره الرز. في الماكلة لا أستحي. فكرني في هذاك اللي ما يستحيش هو. تيشوان، غدوة 5 تاع الصباح تايتشي، واش رايك؟ ما كان لا. ما كان لا. مليح؟ سيد دي فورما كامل. رزقي راك تشوف وين توصلنا؟ وين وصلوا؟ ماكش تشوف السيد كيف راهو الخلقة تاعو قاعد بدلت، ماشي انت تقول محبوب الواد تاع القصبة تاع الجزائر القديمة، ها؟ دوك هذا السيد عباك يشوفوهم عليه ما يعرفوش، هذا قاعد تاع رزقي. هو حب الثقافة تاعنا، عجبته الثقافة تاعنا. حاجب ثقافة. bien sûr، المحاجب مصنفه ضمن التراث المادي. الله يهدي ما خلق. شيشوان. شوف خويا، دوك راني نشوف فيك راح تولي تشيشوان تاع الصح، على بالك. ها يعني ماذا بيا دير عقلك في راسك. تفكرتش البلاد يا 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 بابا ماما. بس اني راني ها هايل معاكم. الله اكبر. راني انتيك. بعدين ما تنساش شناوة غدوة يرحم الشيخ ميتة. عمالي واقيلا ورايح غدوه ان شاء الله. وعلاه راهو قاعد على قلبك؟ شيبان راك رايح؟ شيبان غدوة ما تفرش. قال لك غدوه ما تفراش. ما تفرش. تما رايحين يعرضوا له واقيلا بالزرناجيه اللي عندهم. ايوه. ايوه. الجمعة جيت. لا لا، انا برا. شوف هي دخلت يا مريم. واش خبرها تشوان؟ لو كان نقول لك يا بابا تشيتشوان وين راح؟ وين؟ يطلع لك. يطلع لك ال moral، يطلع لك ال moral. وين راح؟ وين؟ بنتي. قولوا لي راح. الحمد لله يا سيدي، الحمد لله. هضروا direct. شوفي شكون. واش بيدرو، هذه شكون؟ شميشة مرت تشيتشوان جات تحوس على رجلها. راجلها راح، راجلها. ستها. بالك تكونوا اختلفتوا في الطريقة برا، فهموها. تشيتشا ميتشا وسمع. قالت لكم هيا جبدوه شنو هي؟ منين جبتوا الرجل هذا؟ راجلها. قولها بالعربية، راجلك راح مع خالتي. قولها تريح وتشرب حاجة وما تقلقش روحها خلاص. سارة. ايه bon، جوزيها جوزيها جوزيها، ديري لها شوية شراك ولا لا تاي. اللي كنت لي طلع المرض انت. انا كنت حابة نقول لك باللي طلع السكر وماما ما حبتش. تعليك. طرا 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 طرا. هاي تقول لك منين هاد الحوايج هادو؟ واش ريكي؟ فرشيها؟ ايوه. bye bye ماما. بسلامة بنتي. سامي ادي اختك واستناني في الطوموبيل. سامحوني راني غلط في العنوان. ما راكش غلط. وعلاش جيت؟ قاعدة. جمعي؟ جمعي قريب ما عقلتكش يا محاينك. ها جيت باش توصلني كيما العادة. قاعدة شنوي وتبعتني.